الجميع، واسعد الله مساكم كل خير. معي الشاعر الهرم الغالي على قلبي. يا هلا يا ابو عبد الله، يا مرحبا، شرفنا فيك يا كحيلان. شرف لي، يلا حيا. مطول الغيبات جاب الغنايم. الغنايم. الله تحييها. شو جديد طال عمرك؟ الجديد يقول: يا طول بالي على الدنيا ويا صبري، يا سلام، ما فيه يوم يمر الا اكتشف حاجة، الله، حتى الرفيق القديم اللي على خبري مغير نيته ومعقدة حجاجه. حجاجه. ليت العقاقير من بعض المرض تبري، حتى مريض الضمير يحصل علاج. علاجه. مدرك وانا صغير والحين هذا هذا كبري، وايامي المقبلة مدري وش اواجه، يا مع سلام. تغريني اللي عودها ما ابري، صرت متبلد وحاسيسي بثلاجه. الله اكبر. يا هلا وغلا بالغالين، يا مرحبا ومسهلا مع الشيخ ابو ذيب. ارحب يا ابو عامر. حيا. مرحبا بك. هلا ومية الله هلا. يطول وين عمرك. متجهين طال عمرك؟ مناسبة غالية عند غالي. باذن الله. انتظرونا باذن الله. الله يحفظكم. المرحوم سوداح. تبقى وتحيا. تمام. تبقى تو ما جنة. تبارك العزبة. الله يبارك حياتك، شنو الاجواء الزينة؟ جال ابوك في الجنة، شوفك واجوان زينة. يا ربك. وجه يفتح النفس. يا بعد روحي. يا الله يطول البرد عمرك. البرد هو المشكلة. البرد وكل الله. بلعون انك شيخ شيال حمول ثقيلة. صدق هوى والبح ونادي العرب على جيعان العيش على كيف. بلعون. يا عالم بما تبدي نفوس البشر وتكنت ناجيك نفس لا تعالى. خير ابو فهد، يا مرحبا ومسهلا. جيت وجبت الاجواء الزينة معك وندمت نفداك. يا مرحبا يا مرحبا فهود، يا مرحبا. حضر من دون بصمة فله مستفيد، فالغياب إن كان مع حضوره فضله. من حضر من دون بصمة فله مستفيد، الغياب إن كان مع حضوره فضله، والحاضر لا يلجأ كل شيطان مريد. اصبر.